بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خوتي مرحبا بكم في الدورة التكوينية ديال الإلكتروميكانيك دي سيستيم أوتوماتيزي. دونك من بعد ما خدمنا 4 اكزرسيس في البارتي ديال المونوفازي، دابا غنشوفوا واحد اكزرسيس جديد. دونك هاد الاكزرسيس قلنا مفيد بزاف، و دونك هو اكزرسيس ثقافي بكثر ما هو دراسي. دونك غادي نقراو هاد الاكزرسيس وغنشوفوا شنو غادي نستافدو منه. دونك فيه واحد الرولاسيون جديده. L'emballage des ampoules basse consommation indique tension égale 230 volts, le courant égale 150 mA, fréquence égale 50 Hz, puissance égale 20 watts. Donc on a 1200 lumens. Donc première question, calcule le facteur de puissance de l'ampoule. Deuxième question, l'ampoule peut fonctionner pendant 6 ans en raison de 3 heures par jour. يعني هاد البولات كيخدموا لينا 6 سنين وكيخدموا لينا 3 سوايع في النهار. قال لك كالكولي لينيرجي الكتريك اون كيلووات هور كونسومي، يعني شحال ديال الانرجي الكتريك كيكونسوميو لينا في هاد المده ديال 6 سنين اللي كيخدموا 3 سوايع في النهار. واضح؟ دونك غندوزو كيسيون 3. Une ampoule classique de 100 watts donne le même flux lumineux qu'une ampoule basse consommation de 20 watts. Calculer l'économie de l'énergie en dirham. انا غنشوف شحال كونسومي ديال الانرجي غنحسبوها بالدرهم، شحال غادي نقتصدو ديال الانرجي. Que procure l'utilisation d'une ampoule basse consommation. Donc le tarif de 1 kWh électrique est actuellement de 20 centimes. يعني بحال دابا 1 kWh ديال الانرجي كيدير مثلا 4 ريال، حنا كنهضروا بان 20 سنتيم هو 4 ريال. دونك حنا غنحسبوا الطوطه ديال الانرجي بالدرهم، شحال غادي نقتصدوا ديال الانرجي. دونك هاد التمرين مفيد بزاف، دونك غادي نحاولوا معاه باش نفهموا مزيان. شوفوا بروميير كيسيون. دونك عطينا لي دوني، عطينا طونسيون، الكورون، فريكونس اي لا بويسونس. بروميير كيسيون، كالكولي لو فاكتور دو بويسونس دو لامبول. حنا كنعرفوا بان لو فاكتور دو بويسونس تيغال كوا؟ تيغال بويسونس active sur puissance apparent. Puissance active عندنا ها هي تيغال 20 واط، مي البويسونس apparent ما عندناش. وحنا كنعرفوا ان puissance apparent تيغال لو طونسيون فوا لو كورون. لو طونسيون عندنا و لو كورون عندنا. دونك لو كورون تيغال 150 ملي امبير هي 0.15 امبير، دونك تيغال 230 فوا 0.15. دونك غادي نشوفوا واش غادي يخرج الفاكتور. Donc égal 0,58. Donc on va le facteur de puissance. Maintenant on passe à une deuxième question. Donc l'ampoule peut fonctionner pendant 6 ans. يعني كيخدم لينا 6 سنين à raison 3 heures يعني par jour، يعني كيخدم 3 سوايع في النهار ولمدة ديال 6 سنين. Calcule l'énergie électrique en kilowatt heure consommée. Donc حنا كنعرفوا بان l'énergie électrique تيغال كوا؟ تيغال لا بويسونس فوا لو طون. واضح؟ بويسونس عندنا هي 20، دونك لو طون خاصنا نحاولوا نحسبوه. عندنا قلنا 6 سنين، يعني كل عام فيه 365 جوغ، يعني 365 كل نهار كتخدم فيه 3 سوايع، يعني 365 فوا 3 فوا 6. واضح؟ يعني 6 سنين فوا العدد ديال لي جوغ هو 365، وكل نهار كتخدم 3 سوايع فوا 3. دونك عدد السوايع لقيتو هو 6570 هور. هذا هو العدد ديال الساعات اللي كتخدم بها هاد لامبول. دونك قلنا لينيرجي هو البويسونس فوا لو طون. دونك لينيرجي باش باغينا هما لينيرجي باغينا بالكيلووات هور، حنا البويسونس عندنا غير بالواط، دونك نحولوها للكيلووات. عندنا 20 واط تيغال 0,020 كيلووات. دونك بويسونس تيغال 20 watts تيغال 0,020 كيلو وات. دونك دابا الانرجي تيغال 0,020 فوا 6570. دونك لقيتها هي 131,4 تيغال 131,4 كيلو وات هور. دونك هادي هي الانرجي الكتريك. دونك واش فهمنا السؤال مزيان؟ عندنا واحد مثلا بوله ياك هي لامبول كتخدم ليا المده ديال 6 سنين صافي، وكيتقاد المده الصلاحيه ديالها.
وهاد البوله كل نهار يعني شاك جو كتخدم لي 3 السوايع. حنا كنعرفوا بان 6 سنين يعني 6 ديال السنوات، وكل سنه فيها 365 يوم، وكل يوم كتخدم لي 3 السوايع، يعني 6 فوا 365 فوا 3. دونك هذا هو العدد ديال السوايع، هو 6570 ساعه اللي كتخدم لي وكتنتهي المده الصلاحيه ديالها. بالنسبه للبويسونس ديجا عطيناهم البويسونس ديال 20 واط، دونك هما باغينا بالكيلو واط، غنضربوها فوا 10 على بويسونس موان 3 تيغال 0.020. دونك نخرجوا الانرجي الكتريك لقيناها هي 131.4 كيلو وات هور. دونك فهمنا مزيان السؤال 2. دونك دابا غنشوفوا كيسيون 3. قال لك une ampoule classique de 100 watts donne le même flux lumineux qu'une ampoule basse consommation de 20 watts. Calculer l'économie. يعني نحسبوا الانرجي ديال لامبول كتخدم لنا 100 واط، وغنحسبوا الانرجي ديال لامبول كتخدم لنا ب 20 واط، وغنشوفوا شحال ديال الكونسوماسيون غادي تكون لينا. واضح؟ دونك ملي كانت عندي بويسونس تيغال 20 واط، شحال لقيت الانرجي؟ لقيتها هي 131.4 كيلو وات هور. مي دابا من عندي بويسونس تيغال 100 واط، شحال غادي نلقى؟ دونك نقدر ندير الطريقه الثلاثيه، ولكن من الاحسن ندير كالكول نيشان. دونك عندنا البويسونس بالوات نحولوها كيلو وات هي 0.100. دونك فوالا غنضربوها في لي نومبر دي زور، يعني هو 6570. دونك غندير 0.100 فوا 6570، دونك غتخرج لي هي 657 كيلو وات هور. دونك ملي كانت هاد البويسونس 20 واط لقيت الانرجي هي 131.4 كيلو وات هور، وملي كانت عندي البويسونس 100 واط لقيت الانرجي هي 657 كيلو وات هور. دونك قد ما تزادت البويسونس قد ما كتزاد الانرجي. دونك غادي نشوفوا شحال ديال الانرجي تزادت لينا. لقينا الانرجي يعني E2 موان E1 تيغال 657 موان 131.4. دونك لقيتها هي 525.6 كيلو وات هور. دونك الا كانت عندي واحد البوله كتخدم ليا ب 100 واط، كتجيني الانرجي هي 675 كيلو وات هور. وإلا خدمت بوله كتكونسوم ليا غير 20 واط، غادي تجيني الانرجي غير 131 واط. دونك الا بغيت نقتص الانرجي خاصني نقص من البويسونس. دونك هذه هي الفائده نقدر نستافد. الا لقيت قد ما نقص من البويسونس قد ما نقصت البويسونس قد ما كتنقص الانرجي، وقد ما تزادت البويسونس قد ما كتزاد الانرجي. واضح؟ دونك ديفيرونس دو كونسوماسيون égal 525.6. دونك هاد الانرجي الكتريك انا بغيت نشوف شحال غادي نقتصد بالفلوس، يعني غادي نحسبها بالدرهم. انا في لي دوني عطينو طريف دو 1 كيلو وات هور الكتريك اكتيالمون دو 20 سنتيم. دونك غنضربها فوا 20 ونحسبها شحال غتجيني بالسنتيم، يعني 525.6 فوا 20 تيغال 10512 سنتيم. حنا كنعرفوا بان الدرهم فيها 100 سنتيم، واحد درهم كيساوي 100 سنتيم، يعني هاد الانرجي لقيتها هي 10512 سنتيم. الا بغيتها بالدرهم غنقسمها على 100، دونك عطاتني هي 105.12 درهم. واضح؟ دونك الا كنت خدام بواحد البوله فيها 100 واط حيدتها وخدمت بوله كتكونسوم لي غير 20 واط، شحال غادي نقتصد ديال الفلوس؟ غادي نقتصد 105 درهم، يعني 2100 ريال ديال الفلوس اللي غادي نقتصد الا بدلت بوله كتخدم ليا 20 واط عوض بوله كتخدم ليا 100 واط. دونك قلت لكم هذا التمرين هذا راه ثقافي وزوين بزاف. دونك فهمنا دابا مزيان علاش قد ما نقصت البويسونس قد ما كنقص لينا الانرجي.
دونك هذاك اللي كيكون خدام مع اللوينه، يعني المكتب الوطني للكهرباء، وكيجي كيقيد لينا الفاكتوره ديال الدار شحال غتجينا ديال الكهرباء، كيقيد لينا لينيرجي الكتريك، يعني شحال ديال البويسونس في العدد ديال الساعات. هو كيجي كيقيد غير هذا النومبر هذا ويمشي، كيقيد لينا غير شحال من كيلووات اور. دونك كيمشي كيشد هو ان كل كيلووات اور كيتحسب بواحد الثمن. دونك راه ماشي هو 20 سنتيم، انا غير درت كمثال هنا شو الثمن هما شحال كيحسبوه. دونك كيديروا الحساب ديالهم وكيجيهم العدد بالدرهم، كيكتبوا لينا في واحد الوريقه وكيصيفطوه لينا باش حنا نمشيو نخلصوا. دونك فهمنا دابا مزيان. هاك اللي كيجي كيدور عندنا من اللوينه وكيبدا يشوف في المكان وكيقيد. دونك عرفنا شنو كيقيد وعرفنا كيفاش كيحسب لينا من البويسونس للدرهم. دونك قد ما نقصنا من البويسونس قد ما كنقصوا من الانرجي قد ما كنقتصدوا في ليسات. دونك نتمنى هاد التمرين يكون ثقافي وتكونوا استفدتوا مزيان. دونك هاد التمرين غادي يكون هو اخر تمرين في الكورون التيرناتيف، وبالضبط هذا الفيديو هو اخر فيديو في التخصص ديال الالكتريسيتي. دونك ان شاء الله في الفيديوهات الجايين غنبداو واحد الدوره جديده ديال الالكتروتكنيك. دونك الا عجباتكم هاد الدوره هذه واستفدتوا منها مزيان، نتمنى انكم تبارطاجيوها مع صحابكم اللي تاهم الفائده، وكنتمنى لكم التوفيق وكنتمنى لكم النجاح. وكنتمنى ان شاء الله تكون شي نقاط ممتازه في الامتحانات ديالكم ولا ليكزامان فان موديل. دونك ما تنساوناش من صالح الدعاء ديالكم. كنتمنى لكم كل خير كل التوفيق وبنجاح ان شاء الله. دونك نتوقف عند هذا الحد لنكمل فيما بعد، والى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.